بينقبى بشكل قبه، بعد ما ينقبى الحطب يتقطع بالطلب بدك اياه انت حسب الطلب اللي بدك اياه. بتطمره، تحط له صاج ومع الصاج وكذا، بتطمره برمل او بتراب او كذا، وبتشغله مدته من 7 ل10 ايام.